عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفات راضية. هذا النهار غادي نقدم لكم خرينغو ان شاء الله، وشوفوا معايا الطريقة. هذا النهار ان شاء الله غادي ندير لكم خرينغو كيف ما قلت لكم. غادي نحتاجو معلقة صغيرة سنيدة، معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة معجونة، جوج ديال الساشيات ديال الالزا، ندير جوج، وغادي نديرو نص كاس ديال فارينة فورس، جوج كيسان ديال السميده رقيقه، بطبيعه الحال نعبرو بكاس العنبه، معلقه صغيره ديال الخل. هاد الغراف راني دايره فيه جوج كيسان ديال المدافين، وزدت معاهم نص كاس، يعني جوج كيسان ونص مدافي. شوفوا معايا الطريقه. غادي ناخذ السميده نخويوها في الغراف، نديرو جوج كيسان ديال السميده في الغراف، نزيدو عليهم الفورس نص كاس، غادي نزيدو عليهم شويه ديال المعجونه، معلقه صغيره، معلقه صغيره ملح، ومعلقه صغيره ديال سنيده، ما كاملينش، ما عمراش بزاف، معلقه صغيره ديال الخل، انا كنستعمل هذا الخل الابيض. صافي، وغادي نزيدو نخويو عليه الماء. كيف ما قلت لكم هذا الغراف راه عندي فيه جوج ديال الكيسان مدافي، ما نديروش الماء سخون بزاف، ما نديروش بارد، نديروه متوسط. صافي، وغادي نخلطو مزيان في الخلاط الكهربائي. كيجي زوين ورائع، كيجي خفيف ومثقب كامل. صافي، غادي نطحنو شويه، نزيدو عليه نص كاس ديال الماء، بقاش عاد باقي شويه ثقيل. صافي، من بعد ما طحنا الخليط ديالنا مزيان وخلطناه مزيان، غادي نخويوه في الطبزيل ديالنا، وغادي نغطيو عليه ونخليوه يرتاح واحد 5 ديال الدقائق. على ما وجدنا المقله وداكشي هذا ما يحتاجش، غادي يخمر، يرتاح غير واحد 5 ديال الدقائق حتى غادي يطلع مزيان. ديك الساعه نتوما كيفاش كيجي، نغطيو عليه ونخليوه يرتاح. على ما وجدنا المقله ديالنا صافي، ونبديو نطيبوه، كيجي خفيف ومثقب ورائع. وغادي تشوفوا معايا ملي غادي نطيب، غادي تشوفوا معايا ان شاء الله.
شوفوا معايا دابا منقصين العافيه، ما تطلقوش الجهد بزاف. غادي تشوفوا معايا ملي غادي يبدي يطيب كيفاش غادي يجي كيتقب كامل، وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله كيفاش غادي يجي.
شوفوا خرينكو ديالنا من بعد ملي وجد، شوفوا كيفاش جا الوجه ديالو، جا متقب كامل وجا خفيف وزوين، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم بالصحه والراحه. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه وصفات رازيه. النهار ان شاء الله غادي نقدم لكم هذه الوصفه وبغيتكم تشاركوني فيها. النهار ان شاء الله بغيت ندير لكم البينيه، نديركم بينيه ان شاء الله بغينا نشربوا فيه اتاي العشيه، بغيتكم تشاركوني فيه. غادي نحتاجوا المقادير ديالو: 2 معالق صغار ديال خميره معجونه، انا راني ذوبتهم شويه ديال الماء دافي، 2 ديال البيضات، نسمو بواحد لافاني ووحده الزا حمراء. غادي نديرو معلقه صغيره ديال الملحه ومعلقه صغيره ديال سنيده. وهنا كيف ما شفتوا معايا، هنا راني درت الحليب يسخن ورميت فيه واحد الطيف ديال الزبده داب معاه. نتوما دابا هذا الحليب راه سخون مع الزبده ما تبقاوش تذوبوها روحها، غادي ديروها في وسط الحليب راسها غادي تذوب نتوما. والدقيق على حساب الخليط. شوفوا معايا الطريقه ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. بسم الله. غادي نديرو بالبيض، غادي نزيدو عليه معلقه ديال سنيده، ومعلقه صغيره ديال الملحه، غادي نزيدو لافاني، غادي نصفيو هاد المعجونه ديالنا، غادي نصفيوها صافي. صفينا المعجونه صافي. غادي نديرو شويه ديال الماء الزبده، غادي نديرو غير بلاتي حتى يخصنا ونزيدو. حنا عندنا هنايا الحليب والدقيق على حسب المقدار شحال بغيتي ديري. الا بغيتي تكبري العجينه غادي تكثري الدقيق والحليب ما يقدو باش تروني به. الا كنتي غادي ديري عجينه قليله عاوتاني المهم الحليب على حسب ما يكفيك باش غادي تجمعي العجينه صافي. الزا ديالنا نديرها هنايا صافي. غادي نخلطو بيدينا. بسم الله. كنبقاو نخلطوها بالصبع ديال اليدين. نخلطو مزيان العناصر ديالنا. وحده لافاني، معلقه صغيره ملحه، معلقه صغيره سنيده، 2 ديال البيضات، شويه ديال الزبده مذوبه في الحليب صافي، وحده الزا. ونبقاو نديرو الدقيق بلاتي. بغينا نكثرو بزاف غادي نكثرو. المهم الدقيق والحليب على حساب شحال بغيتي ديري ديال المقادير ديال البينيه. بغيتي تكثريه ديري المقدار بزاف، بغيتي ديري نقصي الكميه هكا. نبقاو نجمعو غير بشويه. عاود اللي ما متوفرلوش الحليب في الدار بغا يدير الماء دافي يقدر يدير بالماء دافي ماشي مشكل صافي. والعجينه ديالنا
ملي غادي نجمعوها ما تجيش، ما نديروهاش قاصحه، ما نديروهاش مطلوقه، كتجي متوسطه. خير الامور اوسطها، باش ملي غادي نطيبوها كتجينا هشيشه وتجي خاويه من الداخل. صافي، ونبقاو كنجمعو فيها غير بشويه. عادو نشوفو الا خصنا الدقيق نزيدو. شوفوا العجينه ديالنا شحال خرجت لي. زيد الدقيق باقي مطلوقه. صافي انا غادي نكتفي غير بهذا القدر، ما غاديش نكثر. غبقى لنا الحليب والزبده ماشي مشكل، غادي ندير به شي وصفه اخرى. والبنيه راه ساهل، يقدر اي واحد يديرو في دارو، وكيوجد حتى هو في مده قليله، يعني تقدري دغيا توجديه. والخماره كيف ما قلت لكم انا درت 2 معالق صغار. الا كان الجو سخون ديروا كاع غير مقيلقه، الا كان الجو بارد ديروا 2 معالق صغار حتى ل3 على حساب الجو باش تخمرنا العجينه ديالنا. شوفوا العجينه ديالنا كيفاش جايه. كنا نزيد لها شي شويه. صافي كنبقاو كنجمعوا فيها ومن حنا كندلكو في نفس الوقت. صافي دابا بقى العجينه ديالنا كيفاش كتجي. هانتوما كتجي لينه، كتجي رطبه وزوينه، كتجي خفيفه من داكشي. البني ديالها يجي خفيف، الا تقلتوها البني يجي ثقيل، ولكن الا خففتوها غادي تجي خفيفه. شوف دابا غادي نخليوها ترتاح شويه، نغطيو عليها نخليوها ترتاح واحد 10 دقائق ولا تكون خمرت، وغادي تشوفوا معايا عاوتاني الطريقه الثانيه. دابا اخوات ديالي شوفوا معايا البني ديالنا من بعد ملي ارتاح. شوفوا كيفاش كيجي، شفتوا كيجي هشيش وكيجي خفيف. شوفوا معايا، خرجوا له الهواء اللي فيه. بسم الله. شفتوا صافي. غادي دابا نديروه للطرف ونبديو نسرحوه نخدموه. نديرو شويه ديال الفرينه باش ما يلصقناش. صافي نقطعوه. صافي صافي. غادي نبقاو نسرحو في العجينه ديالنا مزيان شويه، نضربو لها باليد عاد نسرحوها بالوراق. صافي
صافي نبقاو نسرحو فيها في الوراق هكذا. ما نديروهاش غليظه بزاف، ما نديروهاش رقيقه، نديروها متوسطه. ملي تا هو راه غادي يعاود يزيد يخمر شي شويه، وملي نديرو في الزيت في المقله عاوتاني كيزيد يطلع شي شويه باش ما يجيناش غليظ بزاف. هكذا صافي. وانا غادي نخدم بهاد القطاعات ديالي، غادي نستعمل هذه نجربها اول مره راني شريتها، غادي نجربها الا عجبتني غادي نكمل بها، ما عجبتنيش غادي ندير شي حاجه اخرى. نتوما هو هذاك بغيت نديرها غير في هذا الحجم باش تجي متوسطه. صافي شويه هذا باش ما كيسقناش. نبقى نحطو هنايا. عاد غادي يطيح في الحجم ديالها من بعد ملي تخمر. ترتاح شي شويه. انا هاد البينيه بغيت نديرو هكا عادي، غادي ندير شويه هكا، ندير شويه مثقوب في الوسط وشويه غادي نديرو هكا مبلع. صافي صافي. ونبقى عاوتاني هكا كنسرحو فيها. انا درت بهذا المرشم جاني صغير، غادي ندير بالغرفيه. صافي غادي ندير بهذه الغرفيه، هي عندها الاخر الدايره ديالها كبيره شي شويه، هذا الدايره ديالو صغيره. نتوما كيفاش كتشوفوا جاتني صغيره، ها بغيت نديرو شويه كبير. شوفوا معايا الحجم ديالو جا كبير حسن. صافي صافي. نجيب شي صينيه كبيره نحطها فيها. صافي نكملو عليه التقطاع بالموس. هذا بدا شويه جا كبير، من المرشم خرجوا لي صغارين. البنيه كيجي الشكل ديالو كبير شويه حسن.
صافي. ونعاودو بنفس الطريقه عاوتاني نجمو العجينه نخليوها ترتاح ونكملو الباقي. وان شاء الله ملي غادي نكملو غادي تشوفوا معايا. الطبق ديالي صافي. شوفوا معايا دابا البيني ديالنا هو خمر. شوفوا الحجم ديالو تضاعف. حنا درنا الزيت ديالنا سخنت، غادي نقصوا لها ونبداو نطيبوا ان شاء الله. بسم الله. صافي. دابا بنقصي العافيه ديالنا باش ما يتحرقناش، يطيب على خاطرو. الزيت راه سخونه ونبقاو نديرو ليه الزيت هكا حتى يتنفخ مزيان. صافي ونقلبو. كيفاش كيجي كيتنفخ، كيجي خاوي من داخل، كيجي زوين. نزيدو شي وحده هنا الطرف. صافي. هنا حنا موجدين بلاطو. هنا وجدنا بلاطو فرشنا فيه الزيوفه ديال الكاروط. صافي. هانتوما اللون ديالو كيجي ذهبي. شوفوا صافي. ونبداو نحطو هنا فوق الكاروط كي ينشف. صافي. نبقاو نديرو ليه الزيت هكا من الفوق باش يتنفخ لنا ويجي خاوي من الداخل. شوفوا انا فضلت هذا النهار ندير هذا البيني عادي. مره اخرى ان شاء الله غادي ندير لكم البيني المثقوب في الوسط. صافي. نبقاو مع هكذا باقي. انا نغسلو في العافيه باش ما غاديش يتحرق لنا ويبقى خضر من الداخل. صافي. بقاوكم مرة كنراقبوه ونشوفو باش ما يشمتناش ويتحرق دغيا. البيني راه دغيا كيحمر. نديرو قفوه باش طيب في الجنب. شوفوا معايا شفتوا كيف دغيا كيحمر. هانتوما شوفوا
غادي نوقفها شي شويه باش طيب مع الجناب. شوفوا كي كيتنفخ هنا كيكون الداخل خاوي، شفتوا؟ اخوات شوفوا البيني ديالنا من بعد ملي طيبناه كيفاش جا. هانتوما انا عجبني وبغيت ندير له سنيده، اللي بغى يدير عليه سكر كلاصي يدير له. كاين اللي كيبغي يفتحو، صبروا نجيب واحد الموس. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي من الداخل خاوي. شوفوا كيفاش كيجي من الداخل. اللي بغى يعمرو بالشيكولا، اللي بغى يعمرو بهذا كونفيتير العسل، كل واحد وشنو يبغي. انا بغيت ندير عليه غير سنيده. هانتوما كيفاش كيجي الداخل كيجي خاوي صافي. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم وديروا حتى نتوما، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله مع وصفه جديده. عليكم بخير، نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين في احسن حال. هادنا ان شاء الله غادي نقدموا لكم الكراتان على يد بنتي، كيصدق لها كيجيها زوين ورائع. داكشي قلت لها ديري لنا نتيا الكراتان هادنا ان شاء الله. وغادي نحتاجوا فيه مكرونه على هذا الشكل هكا. انا كتعجبني هاد لامارك، هي اللي كنستعملها، كنجيبها مليليه. هاد لامارك ديال سبنيول هي اللي كتعجبني نستعملها، كنجيبها مليليه هاد الشكل هكا. هادي هي اللي كنستعملها. وغادي نحتاجو مطيشه محكوكه، القزبر محكوك، شويه ديال حبه كحله، شويه ديال فلفله حمراء،
شويه ديال الخرقوم، شويه ديال الملحه، شويه ديال الدقيق، وطريف ديال الزبده، وثلاثه ديال الطون ديال مطيشه، وجوج ريسان ولا ثلاثه ديال الثومه محكوكين، وربعه ديال الفرماجات ديال لافاش كيري، ومهم وشحال. المهم هنايا اللي بغيتو ديروه ديال هذا النوع ديال هذا الفرماج كيسو. صافي غادي نديرو شويه ديال الزيت. حنا درنا الماء ديالنا كيطيب، غادي نديرو المكرونه ديالنا، غادي نديروها تسلق. هانتوما المكرونه ديالنا كتسلق. غادي نديرو فيها شويه ديال الملحه، كتروش شويه. صافي غادي نخليوها تسلق واحد 5 دقائق، وغادي نحيدوها. دابا غادي نمشيو نوجدو لاصوص ديالنا. دابا غادي نوجدو لاصوص ديالنا. راه كتدي هاد الكراطاي راه ساهله وبسيطه ومقادير بسيطه، موجوده في كل بيت، يقدر اي واحد يديرها. غادي نديرو شويه ديال الزيت في المقله، ما نكثروش الزيت. نديرو ليها لاصوص. نزيدو القزبر، غادي نحكو ليها شي ريسان ديال الثومه، الثومه كل واحد كاين اللي ما كيبغيش الثومه ما يديرهاش، ماشي مشكل. هي راه مزيانه صحيه، فيها حراريات بزاف هاد البرد، واللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. هانتوما كيف ما شفتوا معايا حنا رحنا حكينا جوج ديال المطيشات مكرونه. كون شفتوا معايا شحال درنا القياس، وكل واحد غادي يدير على حساب الافراد ديال العائله. الا كانوا افراد ديال العائله بزاف كثري، كانوا قلال ديري على القياس ديال الافراد. صافي غادي نزيدوا لها شويه ديال الملحه، شويه ديال حبه كحله، شويه فلفله حمراء، كتروش بزاف، نديرو شويه ديال الخرقوم. صافي وغادي نديروها على نار متوسطه، على نار متوسطه، ونبقاو كنخلطو نحركوها غير بلاتي. صافي غادي نخليوها طيب بلاتي عليها، غادي تشوفوا معايا. هانتوما لاصوص ديالنا دابا واجده، غادي نطفيو عليها. شوفوا كيفاش كتجي. صافي دابا هذه واجده نطفيوها. المكرونه ديالنا غادي نزيدو لها واحد الطريف ديال الزبده، هانتوما نخليوها حتى تسلق شويه مزيان، باقي خصها شي شويه عاد. صافي نخليو المكرونه ديالنا تكمل السليق ديالها، وحنايا غادي نوجدو صوص بيشاميل. صافي المكرونه ديالنا راه واجده، غادي نصفيوها نديرها تقطر.
صافي طفينا عليها النار. صافي دابا غادي نخليوها تقطر مزيان، نصفيو لها الماء ديالها. دابا غادي نصاوبو صوص بيشاميل ديالنا. غادي نحتاجو معلقه كبيره ديال الزبده ولا طرف ديال الزبده. غادي نديرو على نار مهيله، نديروها تذوب. نقصوها صافي. وغادي نذوبو هاد الزبده ديالنا، غادي نقصو النار، نديروها ناقصه باش ما تحرقناش. صافي الزبده خصنا نكونو حيدناها من الثلاجه قبل، تكون على حراره المطبخ باش تساعدنا شي شويه. صافي غادي نخليوها حتى تذوب مزيان ونديرو ليها الدقيق ونبقاو كنحركوه غير بشويه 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 حتى تطلع لنا صوص بيشاميل ديالنا. صافي غادي نزيدو ليها الدقيق ديالنا. نزيدو الدقيق غير بشويه، نحركو مزيان. ما خصناش نوقفو على التحراك، الا وقفنا على التحراك نديرو 2 معالق، معلقه كبيره ديال الزبده مذوبه و2 معالق كبار ديال الدقيق، ونبقاو مستمرين في التحراك. خصنا ما نوقفوش، الا وقفنا التحراك غتلصق لنا. صافي نبقاو مستمرين مزيان في التحراك. عاد نبقاو نزيدو الحليب غير شويه بشويه. غادي نديرو قياس ديال 2 الكيسان ولا 2 كيسان ونص على حساب. صافي نبقاو هكا مستمرين. دابا نتوما المقرونه ديالنا تسلقات، غنزيدو عليها لاصوص اللي طيبناه ديال مطيشه قزبر الثومه والعطريه. صافي غادي نزيدو عليها الثوم، صافي. الصينيه ديالنا نتوما كنستعملوا الصينيه اللي ما كتلصقش. غادي نخويو فيه المقرونه ديالنا على لاصوص. كنديرو غير النص في الاول، نديرو عليه الطون ديال المطيشه. اللي كان عنده كروفيت ولا كارلامار ولا مهم اي نوع ديال الحوت تقدري ديريه. حنا حيت كيعجبهم الطون غادي نديرو الطون. اي حاجه تعجب الانسان خصو بغا يستعملها يديرها،
ماشي مشكل، المهم كيكون الحوت. غادي نكملو النص الباقي ديالنا، نخويو من الفوق. نزيدو عليه من الفوق لاصوص بيشاميل، جات رائعه، جات زوينه. الطريقه راه ساهله وبسيطه، تقدروا ديروها في الدار، المكونات ديالها بسيطه، كلشي كيكون موجود في البيت، وكل واحد والطريقه ديالو. صافي هانتوما كتشوفوا بعد اللي كملنا. دابا غادي نديرو عليه الفرماج من الفوق. انا كيعجبني نستعمل هذا الفرماج ديال المربعات. وبطبيعه الحال راه بنتي هي اللي كدير، انا غير كنشوف معاها صافي. ان شاء الله هذه الوصفه تعجبكم وديروها حتى نتوما، راه ساهله وبمقادير بسيطه. مكرونه موجوده في كل بيت، مطيشه موجوده، كل شيء الخير موجود، مكونات سهله وبسيطه. وخفيفه للعشاء، ما كتشدش بزاف ديال الوقت. صافي دابا من بعد ملي كملناها حنا درنا الفران يسخن مزيان، وغادي نديروها في الفران. نشعلو الفوق، انا عندي الفران ديال الضو، غادي نشعل الفوق والتحت باش طيب من التحت وطيب من الفوق. واللي عنده الفران ديال البوطه غادي يديرها الفوق شويه، غادي يهبطها لتحت. المهم من بعد ملي غادي نخرجوها من الفران غادي تشوفوا معنا الطبق النهائي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وديروها حتى نتوما، وبالصحه والراحه.